انت قدمت كم وحده في التيك توك انت؟ ما عندي، ما متزوج ولا وحده والله. ذني لك مرات للشاقه وياهن، بس اضرب عليها جلغ، لا اكثر ولا اقل، بس كحب بس اضرب عليها جلغ، يعني مو حقيقة زواج وهاي، والله هيش للتسلايه. بس انا من اخلي وحده ببالي، لا والله اتزوجها. يقولوا هذا محتواك، هل هذا فعلا؟ إيه. يعني إيه، أنا محتواي. اول لما تدخل مع اي وحده هذا محتواك؟ اي، انا محتواي يا هل اشوفها اشكله بيها، صحيح والله، بس اشكله بيها بالحلال مو بالحرام. انا رجال اصلي، استغفر الله. يعني مثل هسه انت من حكيت لك على طريق الزواج، الله شاهد، اذا تقبلين هسه اخلي صفاء كراده ينزل وياي للمغرب، قسما بذات الله. يكون خير ان شاء الله يكون. ان شاء الله يا رب. نقرا سورة الفاتحه، نقرا سورة الفاتحه. شوف، لا تلعب بالدين ولا تلعب. تمام، على راحتك. وعندي، اللهم صل على سيدنا محمد، عندي تقريبا 24 عامل جوا ايدي. صفاء كرادة، تعال شوف هاي وصلة نعل على ابليسك، انت مخلصها شو اسمه بهولندا.